النهارده هنجمع معاكم مليون عملة من كود موريس. نجينا على ديل الشفر، هيفتح معانا طبعا الشاشة باللون الأحمر. أول حرف معانا هو حرف الإس، عبارة طبعا عن 3 نقط عادية، 1 2 3. حرف السي عبارة عن شرطة نقطة شرطة نقطة. حرف الآر عبارة عن نقطة شرطة نقطة، نكتب معانا حرف الآر. حرف الواي عبارة عن شرطة نقطة شرطة شرطة، نكتب معانا حرف الواي. حرف البي عبارة عن نقطة شرطة شرطة نقطة، نكتب معانا حرف البي. حرف التي عبارة عن شرطة واحدة. كده احنا كتبنا الكلمة بتاعتنا تمام، وحصلنا على المليون عملة. وبكده نشكركم على المتابعة، ونرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكل جديد إن شاء الله.